وراك يا صاحبي؟ هاني نصور. صور، هيا صور هيا. هكذا، واش راك؟ لاباس. صح، واش علمتك تقول هربا؟ ماما. دوك نعيط لك ماما، دوك نعيطوا لماما. ما السلام عليكم les clients et les clientes تاعنا. سلام. مرحبا بكم. حسين اروح هنا ماما، اروح. بيكم. قول لهم هذيك تاع مرحبا بكم في Gold Class. مرحبا بكم في Gold Class. اهلا وسهلا. أهلا وسهلا. J'espère que vous allez bien، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى الف خير. Attention عندك طيح. قول لهم واش راكم؟ وش راكم؟ اليوم جبت لكم معايا ضيف جديد، حسين bien sûr راه معايا اليوم في ال live. ان شاء الله اليوم نعطو لكم les ensembles qui sont disponibles ان شاء الله في la collection تاع العيد، نعطوكم le prix، la taille، en même temps نقصروا شويه. هذا كامل ثاني باش نقول لكم، non non حسين arrête. هذا كامل باش نقول لكم بلي غدوه ان شاء الله المحل في الخدمه. غدوه الجمعة يا اخي نخدموا ان شاء الله à partir de شحال؟ 2:30 ان شاء الله نكونوا فاتحين، 2:30، 3، d'accord؟ وانت تردمي. اروح اهدر هنا، اروح هنا واهدر معاه. Donc جميع واحد راه هنا، قول لهم بارطاجيو. بطاجيو. بارطاجيونا ال live. بطاجينا ال live. بارطاجيونا ال live maximum avec vos proches، vos amis، في les groupes وكل شيء هكذا باش الناس كامل تستفاد وتستفيد كما نقولوا. هذه هي الناس اللي ما يعرفوناش ولا ها. حكني هي. Non ما تلاش خي، قلنا ما نجيوش هنا ولا. انا رحت الطل. طل طل، هي معليش، طل على روحك. Donc الناس اللي ما يعرفوناش، رانا حنقول لكم ساكنين فاتحين في ولاية سطيف، لاصقين في la maison Mobilis تاع ولاد ابراهيم. هذه بالنسبة للناس اللي تسقسي. خدمة التوصيل راها متوفرة لكامل الولايات. تحبوا تكومونديو، كومونديو علينا عبر الارقام اللي راح نخليهم لكم دركا، عبر تطبيق فايبر. قالت لك صلوحه درتي لي الخيانه. لا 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 لا، كنت راح نعيط لها ومن بعد قلت sûrement راهي تقرا، يسمى ما بغيتش نعيط لها برك، قولها راكي تساليني. Donc واش راح نقول لكم؟ ورينا بنات 9 اشهر، d'accord. سلام، ربي يحفظه، اللهم امين. قول لهم ميرسي حسين. ميرسي. قول لهم ميرسي. ميرسي. قول لهم يعطيكم الصحة. يعطيكم صحة. ما شاء الله ما شاء الله، ربي يحفظ ان شاء الله ويخليكم وليداتكم كامل كامل كامل. قشعان ذكور مع السعر، OK نديروا لهم bébé نعطوا لكم. روح الفوق. Donc مانيش فاهمه باش نبدا لكم الخطرة هذه. المرة هذه راح نعطي لكم peut-être les ensembles bébé، puisque راكم كامل تقولوا لي نعطي لنا تاع عام و 9 اشهر. Donc نفوتو directement لل rayon تاع ال bébé. حسين ما تطولش وارواح ها. صح. Donc نفوتو لكم directement ال rayon bébé ونعطو لكم واش راه متوفر. راه كاين بزاف les modèles اللي راهم يستناو فيكم. كومونديت ما حبيتيش تريبوندي جوجو؟ Non مانيش ما حبيتش نريبوندي، وانما les commandes تاع اليوم كملنا معاهم. خدمة التوصيل راه عندها وقت معين بها. خدمة التوصيل رانا نريبوندو في la page، ماشي في la page، plutôt في الفايبر، من الساعة 10 صباحا حتى ل5 تاع العشيه. 5 رانا ما ريبونديوش في الفايبر لانه نكونوا مشغولين نوجدوا لكم في الطلبيات اللي درتوهم من قبل، فهمتوني؟ نعتذر، وان شاء الله راني ريبوندي لكم غدوه ان شاء الله. لي مازال ما ريبونديتوش اليوم، غدوه بحول الله. Les commandes اليوم راني بعثت les commandes تاعكم تاع اليوم، مازال غدوه نزيدو نشدو d'autres commandes بحول الله. هذه هي. بارطاجيو ليه. سلام، ربي يحفظه، اللهم امين. قش عام ذكور، هذو كامل كامل فيهم عام. كي نقول لكم تشكيله ما شاء الله، صح صح تشكيله ما شاء الله. وعندي من نعت لكم يهبل الطفل واللبسه تاعو كاين 9 سنين، اللبسه تاعو ما فيهاش 9 سنين، تبدا من عام 5 سنين. الياسا عيط له، قول له يتعيط لك عبير برك. الحسين هاني اروح اروح اروح. قالوا لك عجبتنا اللبسه تاعك، قال لك عجبنا قشك. هذه ناس نعت لهم الفيستا تاعك، نعت لهم الفيستا صح، زيد نعت لهم سروال. روح هنا روح. Bon، هاد la tenue راها disponible، تلبس de 1 à 5 ans. كيما راكم تشوفوا فيها 4 pièces، 4 différentes pièces، même ال baskets. نعطلو نشوف basket حسين، basket ما شاء الله. ثاني دور رجلك، هاي تفتحت، استنى نغلقها لك. Donc ال basket دير الانترنت شيطتني، même انا شيطتني، راها تتكوبا ولا مانيش فاهمه ال signal ولا مانيش فاهمه. Donc بالنسبة للعام، دوك نبدا نعطي لكم حتى يتبارطاجا ال live. بارطاجيو لي ال live. هاك تشوفوا ال signal راه داير حاله، déjà الانترنت عينا وزيدوا لها ال signal هذا تاع الناس هذو. سما دعموني ب un petit partage برك، دعمونا بال partage هكذا باش ما تسينالناش ال live، ما يتسينالش. 36 بدريات ولاد، 36 ما كاش عندنا، maximum 35. عندي واتساب، نقدر نكوموندي؟ Les commandes sur Viber، عبر تطبيقات فايبر. Bon، الخطرة هذه مش حنعت لكم كل شيء واش راه متوفر في عمر عامه، يعني 6 24 شهر، نعت لكم شوية برك. نقرا les commentaires، كتبوا لي في les commentaires باش نديروا حسابنا كيما نقولوا، نعت لكم واش راكم باغيين. 9 شهور دوك، d'accord، راني على بالي، دوك نعت لك tout ce qui est disponible في 9 mois pour filles، ما كاش problème. سلام، واش راكم؟ من قبل وناسنا كي نتفرجكم لا غير نفرح، دائما الافضل والاجمل في الموديلات والسعر في متناول الجميع. انا مشترياتي من عندكم ديما، صيف ولا شتاء. ربي يحفظكم ومزيد من التالق والنجاح. شكرا، ميرسي عائلة جولد كلاس، يعطيكم الصحه، وسعفونا برك مع الانترنت هذه وال signal هذا. Merci beaucoup. ما فهمتش علاش راها يتبلوكا، والله ما فهمت. ربي يحفظك ان شاء الله. دوك نطلعوا ال commentaire تاعكم top commentaire parce que عجبني. Voilà، بارطاجيو. Par exemple راح نعطي لكم هذا le modèle هذا. فهمتش علاش راهي الانترنت هكذا، والله ما فهمت. شنو هاد الانترنت المليحه هذه اللي راهي عندنا؟ واش راح نعطي لكم؟ Par exemple نعطي لكم هذا، صمتت علينا الانترنت. كيما هذا ensemble دير راهي bloquée، ماشي normal، استغفر الله. ها عندكم هذا l'ensemble 269,000، 6 حتى 24 شهر. شوفوا السروال تاعو واش مليح، حاجة différente على واش خدمنا من قبل ب les bretelles. شوفوا la qualité تاعو، جاي شغل classique. Voilà، prix مليح بزاف بزاف، 269. Voilà، كيما هكذا بشوميز. الياسا حسين، صح. عندكم هذا ثاني راه فيه تخفيض 284. Bon courage، toujours les meilleurs. Merci beaucoup منال، ميرسي. سطيف ولاد براهم لاصقين في la maison موبيليست اللي سكر دوكا، سما قعدنا غير حنا. و tellement حفظت ال repère تاع موبيليست، مازالني دوكا نقول juste à côté de la maison موبيليست. Voilà، لا عندكم هذا ثاني ensemble تاع 4 pièces. Voilà، عندكم هذا ثاني prix مليح بزاف بزاف، 449,000. شوفوا déjà ال pantalon تاعو كيفاش جاي. Voilà، هذه بالنسبة la veste. هذا راه فيه متوفر فيه من عامين ل5 سنين، ومتوفر فيه من 6 24 شهر، وفيه الالوان bien sûr، كيما par exemple الاصفر هذا، فيه le vert، les couleurs كامل باهيين، couleur تنسيكم في اختها. Les baskets هادوما يبداو la pointure صغيرة كامل 22، كيما هذه par exemple 23. Donc عندنا من 22 حتى 26. Voilà، بصح شتا يامات باردين. هذا قش تاع هذا ماشي قش تاع شتا، هذا راه collection تاع العيد، هذا راه collection تاع العيد، ماشي قش تاع. و n'empêche راهم حوايج manches، des vestes en skaï، des vestes دافيين، عادي جدا، normal. Voilà، كيما هذه. واش هاد الانترنت هادي ولا ال signal هذا؟ والله ما فهمنا. Voilà، عندكم هذا ثاني. في bon ما نذكرش la marque. شوفوا شحال شباب، شوفوا شحال cute، صغير خلاص في voilà هاي لكم، باهي بزاف بزاف. بالنسبة للسعر 269 الف. super star، voilà ما شاء الله. هذا ثاني راه disponible، bon 3 pièces باينه. اروح حسين، اروح هاوتي، اروح اروح، هم يحوسوا عليك. اي ارواح راهي تكوبا، قول لهم بركة وما تسينياليو. بركة تسينياليو ناتي. ها شوف، قول لهم بركة وما تسينياليونا في ال live. بركة تسينياليونا في ال live. voilà.